السلام عليكم لسه مكملين في الكروشيه الايرلندي النهارده هنشتغل موتيف جديد على شكل ورقه شجر سهل وسريع وبيدي شكل حلو اشتغلته بخيط صوف تقدروا تستخدموا خيوط قطن لو بتعملوا مشروع صيفي كمان نقدر نتحكم في حجم ورقه الشجر من خلال عدد السلاسل اللي بنشتغلها في البدايه وكمان من خلال عدد الادوار اللي بنعملها هنا عملت اربعه وهنا عشان الخيط كان تخين واستخدمت ابره اربعه اشتغلت بس ثلاث ادوار بستخدم خيط صوف وابره رقم اربعه هنبدا بعقده البدايه وهنشتغل خمسه سلسله اشتغلت خمستاشر سلسلة وفي تاني سلسلة من الابرة هنشتغل فيها غرزة حشو. وهنكمل كده في كل سلسلة غرزة حشو. وفي اخر سلسله هنشتغل غرزه حشو ثلاث سلاسل وفي نفس السلسله على الجنب التاني هنشتغل غرز حشو وهناخد الخيط ده معانا واحنا شغالين وهنكمل وهنكمل على الجنب الثاني من السلسله بغرز الحشو هسيب اخر سلسلتين دولت مش هشتغل فيهم وهنرتفع ثلاث سلاسل وهنلف الشغل وهنكمل على الحلقات الخلفيه غرز حشو هنشتغل لحد ما نوصل للسلاسل هنا وصلت عند السلاسل وهنشتغل فيها حشو ثلاث سلاسل وحشو وهنكمل على الجنب الثاني غرز حشو في الحلقات الخلفيه مش هوصل للاخر هسيب اخر غرزتين مش هنشتغل فيهم زي ما عملنا هنا وهنرتفع ثلاث سلاسل وهنلف الشغل ونكمل غرز حشو على الحلقات الخلفيه وصلت عند السلاسل وهنشتغل فيها حشو ثلاث سلاسل وحشو وهنكمل على الجنب الثاني غرز حشو على الحلقات الخلفية مش هنوصل للآخر مش هنوصل للآخر وهنسيب آخر غرزتين مش هنشتغل فيهم وهنكمل نرتفع ثلاث سلاسل ونلف ونشتغل غرز حشو وصلت عند السلاسل وفي كل دور هنشتغل فيها حشو، وثلاث سلاسل حشو، وهنكمل كده لحد ما نوصل لحجم ورقة الشجر اللي احنا عايزينه. انا هسيب اخر غرزتين دي مش بنعدها بنسيب اخر غرزتين دولت وهنرتفع ثلاث سلاسل وهنقلب ونكمل غرز حشو في الحلقات الخلفية لحد ما نوصل للسلاسل وصلت هنا عند السلاسل وزي ما تعودنا هنشتغل فيها حشو ثلاث سلاسل وحشو ونكمل على الجنب الثاني غرز حشو على الحلقات الخلفيه وهنسيب اخر غرزتين مش هنشتغل فيهم ونرتفع ثلاث سلاسل ونشتغل غرز حشو وصلت عند السلاسل وهنشتغل فيها حشو ثلاث سلاسل وحشو وهنكمل على الجنب الثاني من الغرز بغرز حشو في الحلقات الخلفيه وده اخر سطر هنشتغله مع بعض ست اخر غرزتين وهنرتفع ثلاث سلاسل ونلف وهنكمل غرز حشو لحد ما نوصل السلاسل كده انا خلاص وصلت لحجم ورقه الشجر اللي انا عايزاه فهنشتغل في السلسله ديت غرزتين حشو وفي الغرزه اللي بعدها هنشتغل منزلقه ومنزلقه كمان وهنقص الخيط وده بيكون شكلها في النهايه ممكن نكمل ادوار كمان لو عايزين نكبر ورقه الشجر اكتر من كده وممكن كمان هنا نوسع المسافه دي بدل ما بنسيب غرزتين نسيب ثلاثه وده بيكون شكلها في النهايه لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وسبسكرايب واشوفكم في فيديو جديد